حسين، après cette معناها victoire والفرحه هذه، ظهر لي مش تعاودوا تدخلوا في الخدمة من جديد. الجمعة الجايه، الجمعة الجايه. الجمعة الجاية. الجمعة الجاية تبدا الخدمه. شفت احاطه، شفت on reprend. حسين. Le 8 juillet on est شفت احاطة كبيرة برشا برضوان اليوم، الناس كل وقفت معاه، من كوادر، من les entraîneurs، الناس كل وقفت مع رضوان. رضوان الفالحي معناتها ركيزة اساسية في الفريق، ورضوان الفالحي معناتها انسان متخلق وممتاز ويستحق الاحاطة واكثر من الاحاطه. هو سيف نجم نشوفوه عام الجاي في l'Étoile؟ fort probable، pourquoi pas، ما فماش علاش لا. OK، merci حسين.